عسلامة ومرحبا بكم. معاكم حيدري يونس من يونس أكاديمي. ما تنساوش تعملوا ابوني عشان يوتيوب وتفعلوا الجرس باش توصلكم اي حاجة جديدة. في الفيديو اللي فات كنا حكينا على الكونستركسيون دو فرينال، كيفاش نعمل كونستركسيون دو فرينال ومن الكونستركسيون دو فرينال خرجنا الناتور دو سيركوي اللي هو كاباسيتيف اندكتيف ولا ريزيستيف. في الفيديو هذايا باش نحكيو على لا فارياسيون على حاجتين هما لا فارياسيون دو اي ماكس en fonction de اوميغا et la variation de delta phi en fonction de اوميغا. La variation de Emax en fonction de اوميغا باش نخرجوا منها فورمول اسمها امبيدونس électrique. دونك نبداو بلا فارياسيون دو Emax en fonction de اوميغا. قلنا في الفيديو اللي فات شفناه الكونستركسيون دو فرينال هذايا اللي هي عندنا الفيكتور او ا فيه امبليتود ماكسيمال غران ار بلس بيتي ار ايماكس، وعندنا الفيكتور ا بي اللي هو بيربونديكولار على الاو ا، الامبليتود ماكسيمال نتاعو اللي هو ال اوميغا ايماكس، وعندنا البي سي امبليتود ماكسيمال نتاعو ايماكس سور سي اوميغا، وراسيون دو شارج اللي هو او سي الامبليتود ماكسيمال نتاعو او ماكس. اللي بالاحمر هذه هي الفاز في اي سي ا لانستون انيسيال يعني اتي ايكال زيرو، وبالازرق هي الفاز في او، واللي بالاصفر توا اللي باش نعملها اللي لهنا هي الديفيرونس بيناتهم اللي هي الدلتا في. هي الدلتا في على خاطر الدلتا في كنا قبل قلنا لها اللي هي تتكتب في او موان في اي، في او نحي منها في اي. نلاحظوا مليح كي نعمل الزرقاء الكبيرة نحي منها الحمراء نلقى الصغيرة هذه اللي هي الصفر اللي هي الدلتا في باش نستحقوا لها من بعد. باهي شنيا نلاحظ عندي الاو ا بي هو تريانجل ريكتانجل اون ا، او ا بي تاع تريانجل ريكتانجل اون ا، او ا بي تريانجل الكلنا نعرفوا بيتاغور. بيتاغور شنو يقولك؟ دابخي بيتاغور يقولك اللي الاو ماكس كاري هي فوالا شنو يقولك بيتاغور؟ يقولك اللي هذه كاري هذيا كاري او ماكس كاري هي ال اوميغا اي ماكس، خاطر حاجتي بالاسي يعني ال اوميغا اي ماكس نحي منها اي ماكس سور سي اوميغا الكلها او كاري بلس هذه او كاري يعني بلس غران ار بلس بيتي ار اي ماكس او كاري، يعني او ا au carré plus AC carré يعطيك OC au carré. دونك باش نسمي انا غران ار توتال غران ار توتال باش ناخذها اللي هي غران ار بلس بيتي ار. غران ار توتال فوا اي ماكس لو تو كاري يعني grand R total au carré et max au carré plus AC au carré يعني L oméga I max moins 1 moins I max sur C oméga le tout au carré باش يعطي U max au carré. Bien sûr شنو نعمل هنا نحط اي ماكس اي كاري اون فاكتور، اي ماكس او كاري اون فاكتور facteur de grand R total au carré plus L oméga moins 1 sur C oméga au carré تعطي
U maximal au carré. Juste خرجت الإي ماكس لهنا au carré en facteur مع الإي ماكس هذيا نلقى هذي. دونك أنا شني كيفاش كتبتها؟ كتبت اللي الإي ماكس ديجا خاطر الباراجراف تاعنا إي ماكس en fonction دو أوميغا. الإي ماكس تتكتب en fonction دو أوميغا على خاطر الإي ماكس هي U maximal sur racine متاع هذا الكل. دونك أنا كتبت اللي الإي ماكس تتكتب U max sur racine نتاع هذاك الكل اللي هو كونتار توتال au carré plus L oméga moins 1 sur C oméga le tout carré. Voilà, donc أنا كتبت الإي ماكس en fonction de oméga. إي ماكس en fonction de oméga. جوست قسمت على هذا لهنا ونحيت الكاري وعملت راسين، عملت حتى شيء. هذه راسين تاع غرانتير توتال كاري بلس ال اوميغا موان 1 سور سي اوميغا او كاري. هذه هي باش نسميوها غران زد اللي هي l'expression تاع l'impédance électrique. L'expression de l'impédance électrique soit grand Z هي grand R total au carré. ما ننساش اللي grand R total هي grand R plus petit r plus L oméga moins 1 sur C oméga le tout au carré هذه اسمها impédance électrique. Bien sûr باش نستخدموها très souvent في الميثود نتاع identification نتاع القرب بينات ال U وال UR باش نشوفوا شكون عنده l'amplitude le plus élevé. اللي عنده l'amplitude le plus élevé هو correspond لل U. نشوفوها ان شاء الله في فيديو اخر. بطبيعة الحال وقت اللي نحكي على الفارياسيون دو اي ماكس ان فونكسيون دو اوميغا نجم نحكي على الفارياسيون دو اي ماكس ان فونكسيون دو ان خاطر الاوميغا هو دو بي سور تي والان سور تي هي ان معناتها الاوميغا هي دو بي فوا ان. فوالا دونك باش نعمل اي ماكس ان فونكسيون دو ان. La variation de Emax en fonction de N بتجي بالفاصون هذه. الكل القايل الفالور هذا الفوقاني بالكل شكون كوريسبون لشناهي؟ كوريسبون للان زيرو هذاك اللي هو على ريزونانس. كنت تذكروا قلنا في الفيديو اللي فات الريزونانس يعني ال اوميغا ايكال ا est égal à 1 sur c اوميغا. معناتها اوميغا باش يكون لازم يكون اوميغا زيرو. وقتاش يكون اوميغا يعطي اوميغا زيرو؟ وقت اللي الان تعطي ان زيرو يعني الفالور هذا هو اي ام زيرو ou bien اي زيرو نسميوها اي زيرو tout simplement نسميوها اي زيرو. معناتها في الفريكونس بروبر عندنا اي زيرو. توا باش نحكيو على الفارياسيون دو دلتا في en fonction de oméga. Tout simplement la variation de delta phi
en fonction de oméga نحب نطلعوا الكوسينوس دلتا في لازمنا نعرفوا لي فورمول هذوكم الكوسينوس دلتا في جو فو رابيل تري بيان اللي كي يبدا عندي تريونغل ريكتونغل الكوسينوس دلتا الكوسينوس تاع لونغل هي côté adjacent sur l'hypoténuse ou tangente تاع l'angle هي côté l'opposé sur côté adjacent donc باش تطلع لي اللي التانجنت دلتا في باش تتكتب كي نرجع للرسم متاعي هذه تانجنت دلتا في دونك انا حاجتي بالكوتي اوبوزي اللي هي هذه اللي هي ال اوميغا اي ماكس موان اي ماكس سور سي اوميغا سور الكوتي ادجاسون اللي هي grand R plus petit R اي ماكس يعني عندي ال اوميغا اي ماكس موان اي max sur C oméga sur grand R plus petit R fois I max. نجم نعمل simplification بالI max الكل معناتها tangente دلتا في finalement باش تخرج لك L oméga moins 1 sur C oméga sur grand R E plus petit R. بالنسبة للكوسينوس دلتا في tout simplement نرجع للconstruction تاعي الكوسينوس دلتا في هذه الدلتا في الكوسينوس دلتا في هي côté adjacent sur l'hypoténuse يعني grand R plus petit R I max sur U max grand R plus petit R I max sur U max. ما ننساش اللي انا شنو قلت اللي زاد هي تكتب كيما هكا دونك كيفاش كتبت اليو ماكس كتبتها زاد فوا اي ماكس زاد فوا اي ماكس زاد فوا اي ماكس جوست نبدل اليو ماكس بالزاد فوا اي ماكس grand R plus petit R I max. Donc, finalement, le cosinus delta phi, لقيتها grand R plus petit R sur grand Z. هذوما لي فورمول يتشدوا معناتها لازمك تعرفهم على الاخر في السيركوي ريزيستيف التونجون دلتا في ايكال زيرو علاش خاطر تو سامبلومون دلتا في في يو موان في اي تعطي زيرو و بيان عندي ال اوميغا ايكال 1 سور سي اوميغا يعني ال اوميغا ايكال 1 سور سي اوميغا معناتها ديفيرونس يعطي زيرو في الاكسبريسيون دو لامبيدونس في الريزيستيف هذه باش تعطي زيرو يعني باش تعطي جران زد هي راسين دو جران تير توتال كاري يعني جران تير توتال اللي هي يعني باش تعطي فينالمون جران زد اللي هي جران تير بلس بيتي تير في كياب دو سيركوي ريزيستيف. والفارياسيون دو دلتا في en fonction de n bien sûr عندي اكس دلتا في puisque كي نحكيو على دلتا في تنجم تكون نيجاتيف كما تنجم تكون بوزيتيف دونك عندي دي فالور يكونوا نيجاتيف فما لي بوزيتيف وعندي ان كما قلت من بكري كي نحكي على variation de delta phi en fonction de oméga كيف نحكي على n خاطر اوميغا هو 2 pi fois n 2 pi constante الفارياسيون بتجي بالفاسون هذيا. يقول القائل شنية البوان دانترسيكسيون هذه وقت اللي دلتا في هي زيرو معناتها هذيا هي ان زيرو على ريزونانس الفالور هذيك هي ان زيرو
بالنسبة للفيديو هذا وفاء، ما تنساوش تعملوا ابوني على الشين يوتيوب، تفعلوا الجرس وتشاركوا الفيديو مع اصحابكم. والسلام عليكم ورحمة الله.